سلام البنات، وش راكم حبوباتي؟ لاباس ما عليكمش؟ نبداو اليوم الفيديو تاعنا بالصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبوباتي، لهنايا كما راكم تشوفوا كانت رزان تشوي لي في الفلفل. لهنا البنات هاني نشوي في الطماطم aussi. حكموا عليا ندير لهم شوية حميص، voilà. ما عندي جاري حبوباتي، العبد ما عادش في اليامات دي الاخرى ما عدناش نقدروا البنات ناكلوا. لهنا اختكم قاعدة نحمص في اللوز، عملت لهم واحد التحلية حبيباتي تهبل تهبل، voilà، بنا وطعمه bien sûr. البنات هاني يعني حمصته شوية شوية بركة، voilà. وش حوالكم البنات؟ قولوا لي، بديتوا في الحلو ولا مازلتوا؟ انا راني retard ياسر ياسر مع الظروف اللي عديت بها، ظروف صحية البنات، كنت شوية مريضه، voilà. حبوباتي، c'est pour ça ما بنتش معاكم les jours هادوما. لهنا البنات عندي كاس شونتي مع كاس ماء بارد ولا كاس حليب، voilà. لهنا البنات عملت كاس شونتي وكاس حليب، bien sûr اللي ما عندهاش الحليب تقدر تعوضه بالماء بارد، OK. نضربوهم البنات. انا المرة اللي دخت جبت ال mixeur ومن بعد دخت، والله دخت باش قلت وش بيا ما حبيتش تطلع، باش جبت ال batteur حبيباتي، هاني نطلع فيها كيما راكم تشوفوا، طلعتها حبوباتي، voilà. نعمل لها ال colorant البنات، هو l'arôme تاع شوينغوم البنات. قبل صح ما ندير لها اللون هذاك حطيت كاس لوز رحيتو، voilà، رحيتو في l'hachoir برك، voilà. نزيدو لها كعبه banane، هو normalement زوز كعبات banane باش تجي طعمه bien. انا البنات حطيت لها كعيبه برك يا خواتاتي، راهي كعبه ب12,000 الكيلو، 69,000 البنات. لهنا حطيت شوية عيني ميزاني، حطيت شوية ال colorant تاع l'arôme تاع الشوينغوم، الطعم تاع الشوينغوم البنات يهبل يهبل. هاني خلطت كلش مع بعضها، voilà. للجنة فتحت أبواب بهجة قلبي صفا روحي رحمة ربي بدون حساب مرحب مرحب يا رمضان بقدومك تحلو الأيام ويطيب لنا فيه القرب بوصل الأهل والأحباب. لهنا حطيت على البنات في la poche باش نعمل، جبت البنات les verrines لهنايا، حطيت قبل ما نحط الصح الخليطة ديا، التحلية ديا، حطيت في القاعدة عملت لها شوية لوز، voilà. أنني نحط في روحي نصور ما بعد باش تولعت للبنات، voilà. رحمة ربي بدون حساب مرحب مرحب يا رمضان بقدومك تحلو. ومن بعد نزينوها كل وحدة و le choix، عندك pistache، عندك لوز، جوز، انتي وش تحبي يا حبيبتي، voilà. قلنا الداخل حطينا خلطنا la crème chantilly مع كاس كريم، كاس بودرة الشانتي مع كاس حليب بارد مع حبوباتي l'arôme تاع شوينغوم، مع حبوباتي تاني aussi كعبة banane ولا زوز كعبات وشوية لوز مرحي، وفضت هذا وش فيها يا البنات، وجات بنة وطعمة وتهبل تهبل، المذاق تاعها حلو ياسر ياسر. جربوها حبوباتي ولينا الزينة انتي وش تحبي تزيني، le choix في يدك يا حبيبتي، تفني في التحلية تاعك كيما تحبي وتشتي، OK. والله يا البنات نحكي معاكم عيانة عيانة غلبانة غلبانة، ربي لي عالم بيا يا البنات، voilà. وتدوم les vidéos خلي نحيهم عليا ونخرجوا من الطبخ يا البنات والله العظيم. هاولنا الكمية ديك واش خرجت لي، خرجت لي 5 يا عيني الشيطان تاع les verrines البنات، voilà. يعني ومليانين كبار وملاح البنات. تاكلي وتوكلي يا حبيبتي. voilà. رحمة ربي بدون حساب. نديوهم للفريجيدير بالطبع يبردوا. رمضان بقدومك ونوليو ونكملوا الحميص نتاعنا. ويطيب لنا فيه. لهنا درت الكسرة البنات، درت زوز خبيزات برك، حطيت في الطاجين هذاك زروبي زروبي، قريب تحرقت لي في الحديد. نشتي نطيب بالكسرة في تاع الطاجين تاع الطين البنات. لهنا وليت نحي في القشور تاع الفلفل تاعنا. voilà. مرحب يا رمضان بقدومك. واش كاش ما كسيتو وليداتكم البنات يا خوتي؟ راهو الغلا، انا لدرك ما كسيت لا ولادي ما والو، الله غالب، الله غالب يا طالب كما يقولوا. فتحت أبواب بهجة قلبي صفا روحي. القليل مسكين الله غالب عليه. حساب مرحب مرحب يا رمضان بقدومك تحلو. voilà نديرو الحميص نتاعنا حبوباتي. قربي بوصل الأهل والأحباب، أقبل قمرك بعد غياب، للجنة فتحت أبواب، بهجة قلبي صفا روحي، رحمة ربي بدون حساب. هذا هما العشرة الوسطانيين تاع الأولى تاع باش يقولوا لها، ويطيب لنا فيه. هذوما تاع الغفران والأولى تاع الرحمة والآخرين ما نعرف تاع ما. قولوا لي البنات. قمرك بعد غياب. أختكم c'est bon. فتحت أبواب. بديت نفشل والله، بديت نفشل، ما هو جوع ما هو عطش البنات، غلبت برك والله غلبت. حطينا لهنايا سنات ثوم bien sûr البنات، القرن تاع الفلفل الحار. voilà شوية زيت شوية ملح البنات. voilà. او الحميص تاعنا وجد، خليوه كيف البنات، نخليوه نحطوا له شوية الطماطم bien sûr ما نساوهاش bien sûr. حطيت شوية بكذا فلفل اكحل، des fois انا الاكثرية محسوب ما نحطش فلفل اكحل، بصح انا حطيت. ولهنا نخليوه يطيب تشوفوا البنات. voilà الطابله تاعنا وجدت، خفافي خفيفة ظريف البنات. او كيما يقولوا البركة في القليل يا البنات، رانا ناكلوا بعينينا والفساد مش مليح الحمد لله. انا عمري فسدت وعمري طيشت وعمري الحمد لله قيس قيس الحمد لله. حبوباتي واش نقول لكم؟ نقول لكم في امان الله في الفيديو القادم ان شاء الله. سلام، وما ننساوش صحة فطوركم جميع.